السلام عليكم، حياكم الله في فيديو جديد، ورجعنا لكم في لعبة محاكي البلدة. واليوم معنا ان شاء الله ان نقدر نجيب الماكينة الجديدة. انا ايش فيني نسيت احط هذه. ان شاء الله ان نجيب الماكينة الجديدة حقت معمل السكر. معي مثل ما تشوفون 16,700 وهي ب17,900. عندي في المعمل حق السكر خمس جراكل جاهزة، وباقي اللي هو شو اسمه السادس يمكن يكمل. خذيت معي كيسة البطاطس الثانية 200 ريال نعمة. مزرعتنا مثل ما تشوفون شبه جاهزة، والله انها اعتقد الحلقة بتخلص. عندي مشكلة، البخاخ نسيت اشتريه. البخاخ باقي فيه 2%، فما ادري هل بيغطي مع ما مغطي. عندنا ذي وعندنا هناك ثنتين. طيب يبي لنا بخاخ جديد، و ان شاء الله نرجع نلقى ذي جاهزة. حتى لو نقصنا فلوس نحصد على الاقل، ما يجي لها حتى يمكن كيستين. فخلوني اوجه واشوفكم هناك ان شاء الله. طيب هذا الجركل السادس ما عبى النص، ما يمدينا نلحق، فبنروح ان شاء الله ان نغطي المبلغ. بس بنتظر هذا عشان ال syrup. طيب وصلنا محل السكر اللي ان شاء الله نبي نغطي اليوم رسوم او مبلغ الحاجة دي اللي احنا جايين ناخذها، الآلة اللي بدون حطب، بدون شيء، بس على الكهرب. فكم معنا؟ 1700. ان شاء الله انك تشتري هذه، تعطينا 500. وانت طيب، ان شاء الله انك طيب. Monsieur, partez d'ici avant que j'appelle la police. اشتري يا مسلم، يقلعك. Ici à la Fédération de sirop d'érable. طيب خلينا نروح نبيع العلة الأخيرة ذي اللي ورا، وهذه عاد نشوف لها دبرة. طيب ما انت مسوي لنا خصم اي شيء؟ قل لي 17,999. يا اخي انت كريه بذا الشكل، الله يقلع الشيفة. ما لنا الا نروح ونجيب اللي عند البيت، اللي هو شو اسمه البطاطس الباقي، نجمع لنا حول 20 خيشة ونوجه به عليه. الله يقلع شيفته الوسخ. طيب دقرت على 100، بروح اجمع زيادة بطاطس، او مو بزيادة، بجمع بطاطس وبعدين برجع اتفاهم مع العلة ذا. فاشوفكم ان شاء الله اذا خلصنا من البطاطس. طيب مثل ما تشوفون جمعت هنا تقريبا 16 17 وحدة، ف بنوجه بسرعة قبل لا يقفل المحل، ونبيع ذي ونشتري الثانية ان شاء الله. فهذه بتجيب لا تقريبا يمكن 3000. اذا مدانا في حاجة ثانية في نفس محل السكر ان شاء الله اني بشتريها اذا مدانا. ودي اوريكم المزرعة هذه ولا يمكن الربع، فجمعنا والله كمية طيبة. كنت ابي اجمع 20 بس انتبهت للوقت، فقلت خلني بس اوجه بسرعة. انا ناسي المحلات هناك تقفل الساعة كم، اعتقد 14 او اظني انها قفلت، لكن ان شاء الله انها نلحق. هذا اللي ما حسبنا حسابه، هذا اللي ما حسبنا حسابه. قلبت قلبه بايخة، حتى ما بقلبه الموتر على كفرين. تدرون ليه رفع على كفرين؟ طاحت هذه عشانها بغيت اجيب العيد. يا ليل الاثر باقي طايح بعد، يا ليل. والظاهر ما احنا بلاحقين، عاد نبغى نحاول عشان ما تتكرر الغلطة ويطيح شي بعد. حلو، نورماند موجود، اعتقد اسمه نورماند. تكفى فرامل، فرامل، اسوأ فرامل ممكن تشوفها في حياتك، فرامل الجمس ذا. المحل ذا ما يقفل الا في الليل، فما علينا منه، احنا علينا والله من الشبيبة اللي هناك. ايوه حلوة، 3600، معنا 21,000. ما علينا الحين، تكفى لا يوقف كذا. الحين بنلحق على شو اسمه حبيبنا اللي هنا، ان شاء الله انه ما يسكر. خرطت غير الجمس، ان شاء الله انك ما سكرت، ان شاء الله انك فاتح. سكر 16، ما كان له داعي العجلة. السلام عليكم، انت نفسية وعفاك، عطنا ذي يا ورع وروح ركبها هناك ولا اسمع لك نفس. خشم ريال جبناها، الله ب10,000 طلعت. والله هذه ب9، بس هذه ما ادري وش هي، يبي لي بعدين اشوفها وش هي. اسمع، بخشم الريال توديها هناك. يلا هذه ما ادري نحتاجها ولا لا، ناخذها من باب الفسقة. احس ودي اخذها كانها تعبي لنا او شيء، ولا نخليها بعدين نوفر. والله شكلها نعبي، يصير عندنا syrup دايم. لحظة، هذه مسكرة من فوق؟ لا لا، ما هي مسكرة، ما تقدر اشرب كوبي. يلا سد فمك. طيب في حاجة بعد ودي اشتريها، ومنها بمر نشوف سكرنا، شوف براميلي. الساعة كم؟ تونا معنا وقت، خلنا نشيل البراميل لأن ورانا تعبية. وأنا أقول براميلي ناقصة، نسيت إني ما أخذتها. واضح إن الذاكرة ولا أروع. نبي نشيل اللي يشيل الجمس والباقي نرجع له بعدين. أفا أنواع الحوسة. أنا لو رتب شال الجمس أكثر، بقى 4، خلها تقعد، نرجع له بعدين إن شاء الله. ودي أشوف البريد جاء شيء ولا لا، ما أدري، أحس الكهرب ما هو مجاني، لكن نبى نشوفه وقت ثاني إن شاء الله. الحين في خاطري حاجة، الجمس أحس لازم نكمل لكه ونجيب الصدام، فخلوني آخذه وأطلع. يا بزر أنت مالك نية تسوي أي عروضات عندك هنا روجر؟ أنا أقول نورماند، نورماند ناسيها أي واحد، لكن ما علينا. الله أكبر، الله أكبر عليك، لكن يستاهل الجمس. الله يستر لا يطير، هذا ما هو برخيص. ثبته هنا. أحس ودي آخذ شيء بس ما أدري وشو. نبي نظلل، بغيت أقول الأوبتيما، نبي نظلل البي إم. عطنا الدفرنس خلاص يا ورع. خذينا أشياء ليش ما أدري، بس واضح إني من زمان في خاطري ألقط. طيب الحين خلينا نوجه البلدة، نوجه البيت، احنا في البلدة الحين، نوجه البيت ونشوفكم هناك إن شاء الله. سلام يا بيتي العزيز. الحين خلونا نشوف المعمل ونشوف حقة السكر. يا ساتر يا ساتر. طف أبوه، يطف طف طف. يا سلام والعد، حنا في حاجة الخرابيط هذه كل أبوها. الحين شغالة صح؟ طيب كيف عرفنا حمد؟ أيوة هذه تحمي. طيب هل بيصير معناته ان هذه 24 ساعة شغالة؟ إذا كذا يا سلام، نقعد نعبي دايم. فخلونا نشوف إذا حمت. كأنها أسرع من الحطب. أنا بطلع بشوف ذا كم فيه. لازم نجيب البرميل الثاني، مو بالبرميل، الجركل الثاني الكبير. فخلونا نشوف تلقون حمتي والله بسرعة، والله انها اسرع من المعتاد. ماني مطفيها، بخليها دايم شغالة ذي. طيب بشوف التعبية، انا دايم اعاني من التعبية بطيئة، هي والله انها سريعة، والله كأنها اسرع من المعتاد. اي والله اسرع بشيء بسيط، بس نعمة. خلينا ننزل البراميل هنا. طيب هذا بيفلل بعد شوي، انا بشوف اذا فلل ذا هذه تطفي ولا تبتي شغالة، هذا اللي ودي اعرفه. طيب من عند البيت خلنا نفتح الجراج، ندخل الجمس. ايوه صدمنا الضعيف الدباب. نبي نبدل الصدام الخلفي سوا. بوريكم، ما ادري قد فكيت معكم بالرايل ذاك ولا لا، لكن والله يا هو ممتع يا الربع، ممتع بشكل. ورا كأنها عيونه فيها شيء. الإضاءة قوية. خلنا نظلل ذي أول شيء. عاطها كتم. حلو، هنا مظللة بالكامل. أحسب إنها تختلف. خلصت، خلها تقعد، ما علينا منها. المهم نبي نركب الصدام الجديد. وينك وينك وينك؟ تعال شوف شوف كيف، شوف طريقة الفك بس. اسمع، فكه. طيب خلصنا؟ اي والله. انطلبوه هنا، جيب ذا حطه. يا سلام بهالسرعة. طبعا احيانا اذا كان الشغل واجد يشتغل الموتور تقل حقيقي فيطلع صوته قوي. خلونا نركب سوا. واخر مسمار ثبتناه. يا سلام، الحين اكتمل ال look كذا، تحسه صار وحش صح. باقي عندنا الدفرنس، بخليه اخر شيء اللي هو حق البي ام ذيك، بخليه بعدين ان شاء الله. ابي اكمل اغراض، ابي اخفف السيارة، باخذ لها بيبان مخففة، يعني اشياء زي كذا. هذه مثل ما تشوفون ركبت كفراتها، ركبت في كليبر ما ركبته، في كليبر ما ركبناه، ليش ما ادري، ما علينا منه، نركبه بعدين ان شاء الله. الحين اهم شيء ان امورها كاملة راكبة. على العموم الربع الى هنا نشوف ان وصلنا معكم لنهاية الفيديو، انجزنا الكثير اخيرا، جبنا الماكينة الاساسية والمهمة اللي نحتاجها. الجمس مثل ما شفت ركبنا فيه قطعة، مع انه مو بذاك الفرق يعني في الجمس، لكن زدنا على الاقل شكل. الى هنا وصلنا معكم الى نهاية الحلقة، لا تنسونا من ال like وال share وال subscribe، والسلام عليكم.